السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنبتدي معانا ان شاء الله نعمل اول اسكيماتيك لمنظمات الجهد. هيبقى عندنا اتنين لمنظمات الجهد، واحد منظم 3.3 فولت، ده هي طبعا ال اس بي والار تي سي والحاجات اللي هتشتغل معاه، والتاني هيبقى 5 فولت علشان طبعا عندنا الشاشة ال سي دي لازم تشتغل بالخمسة فولت، وطبعا ممكن نشغل معاه الحساس الدي اتش تي واي حساسات تانية هتشتغل بالخمسة فولت. طبعا اللوجيك كونفرتر بيبقى بين الاتنين منظم دول. سبت لكم في الفيديو اللي فات طبعا المكتبة اللي احنا قلنا عليها اللي هيبقى فيها باقي المكونات اللي هنشتغل عليها النهارده علشان نحطها في المشروع بتاعنا بنفس الطريقة اللي عملتها الفيديو اللي فات. اللي معرفش طبعا يحطها معاكم او حصلت معايا مشاكل هحطها معاكم النهارده كمان بنفس الطريقة. الفيديو دوت برعاية جي ال سي بي سي بي. أول حاجة عندنا هنا عشان تعمل اوردر تبدأ تسجل عندك بالإيميل بتاعك، تعمل ساين ان. طبعا أنا مسجل قبل كده، وبعد كده بتعمل اوردر ناو، ترفع ملف الجربر بتاعك من على جهازك، تختار ملف الجربر بتاعك، وبعد كده بتعمل سيف تو كارت، وبعد كده بتعمل تشيك اوت، بعد كده بتكتب العنوان بتاعك والتفاصيل بتاع اسمك عشان يجيلك لغاية باب البيت عندك. بعد كده بتعمل سيف، بعد كده بتشوف طريقة الشحن المناسبة ليك، بتدوس كونتينيو، بعد كده بتدوس كونتينيو، وإن شاء الله بتجيلك في أقرب وقت إن شاء الله. دي المكتبة اللي أنا سبتها لكم المرة اللي فاتت، هتفتحها هتلاقي الانتجريتد، هتلاقي فيها الاسكيماتيك وفيها البي سي بي. الفيديو اللي فات طبعا احنا يا جماعة عملنا التلاتة اسكيماتيك دول، يعني ده مشروعنا التلاتة اسكيماتيك اهمت، والبي سي بي بتاعتنا واللايبراري فيها البي سي بي وفيها الاسكيماتيك. فهنفتح بقى المكتبة اللي احنا فتحناها من بره اللي احنا لسه جايبينها، ونروح الأول للبي سي بي، وبعد كده نروح بي سي بي لايبراري، نقف عليهم كده ونعمل كنترول A. كنترول A بتحدد كله، كنترول C حددتهم كلهم. بعد كده بروح للبروجكت، بروح للبي سي بي بتاع المشروع بتاعتنا اللايبراري، بعد كده بي سي بي لايبراري، بقف هنا وبعمل كنترول V، عملهم لي كلهم، بعمل سيفنج، بطلع بره المشروع، اتأكدت اللي بقى فيه سيف ومفيش أي علامة حمراء هنا عندي. بروح بعد كده السيماتيك اللي انا جايبها من بره سيماتيك لايبراري، بقف هنا بعمل كنترول A عليهم كلهم حددتهم، كنترول C، بعد كده بروح للبروجكت، بقف هنا للسيماتيك بتاع المشروع بتاعنا، بروح للسيماتيك لايبراري، بقف هنا بعمل كنترول V، عمل لي كل المكونات بالظبط. عايز اتاكد قبل ما اعمل سيف، بقف كده، ده مثلا التيرمينال كونكتور تمام مظبوط، هو المكثف، المقاومة، الليد، البوش بوتون، الاس ام دي، طبعا دي روزيتا 2 طرف عندنا، ده شكل الفيوز الاس ام دي اللي هنشتغل عليه، الفيوز العادي اللي هو الزجاجي، مكثف الكيميائي، الريجريتور اللي هو هنشتغل عليه اللي هو 3.3 فولت، طبعا دي الاي اس بي. طبعا انا عشان كانت في المكتبة اصلا فيها فاتكررت معانا مرتين، ممكن حتى امسح واحدة منها واسيب التانية، يعني ممكن اقف على واحدة كده واروح البي سي بي برضه وامسح التانية عادي. تمام، الاي اس بي. وبعد كده ده منظم الجودة الخمسة فولت يا جماعة اللي احنا هنشتغل عليه، اس ام دي 7805، طبعا ده الدايت. وبعمل سيفنج، هروح بس للمكتبة اللي احنا تنزلناها التانية هنلاقي فيها 2 اس بي، نمسح واحدة منهم بس، 2 مديول بمسح واحدة منهم، اي واحدة منهم عشان هي بتبقى الاتنين بنفس الاسم عادي جدا، مش هتعمل معاك اي مشاكل. حتى نروح للسيماتيك عندنا بتاع المشروع، نروح للاي اس بي هنلاقي الشكل بتاعها مظبوط اهو مفيهوش اي حاجة. بروح بقى كده للبروجكت الانتجريتد بقى اللي احنا فتحناها، نقول لها خلاص شكرا جدا، خدنا بقية المكونات تمام كده. اول حاجة بعد كده لو رحنا للسيماتيك هنروحنا كومبوننت، هنلاقي المشروع بتاعنا المكونات اللي احنا جبناها كلها العملية اللي هنشتغل عليها فعلا المشروع كلها موجودة اهي، بتاع الانبوت الحاجات المبدئية اللي احنا هنشتغل عليها. بعد كده هننزل على طول من الموقع مباشرة، وهسيب لكم اللينكات طبعا زي ما انتم متعودين تحت الفيديو، بس الحاجات ديت معظمها احنا نزلناها قبل كده في الكورس اللي فات. تمام، اول حاجة يا جماعة لما بنفتحها في السيماتيك زي ما احنا اتعودنا قلنا الكورس اللي فات بالظبط، لازم هنا نخلي المسافات معانا بالميل، واقف هنا بره وبدوس حرف الجي لغاية ما بخلي المسافة معايا هنا 100 ميل، علشان بخلي الفيزبال جريت والسناب جريت والسناب ديستانس كل دوت 100 ميل، علشان ما تعملش معانا هنا في الكومبايل اي ايرورات. طبعا احنا شرحنا الكلام ده تفصيليا، ويعني ايه بالظبط التلاتة دول، كل ده يعتبر احنا شارحينه في الكورس اللي فات تفصيليا عشان ما يعملش معاك اي مشاكل
في الكومبايل بعد كده. هسيب لكم برضو اللينكات بتاع الحاجات دي اللي احنا شارحين فيها الحاجات ديت عشان ما نطولش من وقت الفيديو في حاجات احنا قبل كده شارحينها معاكم. وبعد كده بنخلي الفورمات بتاع السايز بتاعتنا بتاع الورقة نخليها ورقة A4. هتلاقي عندك ايه، هتخليها A4 وتسيب الباقي كله على الستاندر بتاعك، وبعد كده بتعمل سيف. هتخلي التلاتة معاك السكيماتيك بنفس الكلام بالظبط، هتخليهم بالميل وتقف هنا برا، بدل ما تكتب 100 تقف هنا بس برا وتكتب حرف الجي 3 مرات. تخلي هنا المسافة تحت معاك لغاية ما تلاقيها 100، وبعد كده تخلي الورقة معاك A4. كذلك الورقة التالتة الشيت بتاع السيماتيك التالتة نخليها برضو 100 بالميل، وقف هنا برا هدوس حرف الجي لغاية ما تبقى هنا معانا 100 تحت الجريد، وبعد كده بخلي الورقة معاها A4 كده. تمام كده خلاص، وبدوس سيفنج. تمام، واسيف برضو ورقة رقم 2 ما سيفتش واعمل لها سيف. هروح بقى لمكتبة الانبوت، افتح بقى كده معايا اكبر عشان ننزل المكونات بتاعتنا. اروح للكومبوننت ده الدايود، طبعا استخدمه للحماية انزله، ننزل كل حاجة مرة واحدة عشان ما نفضلش رايح جاي. بعد كده مثلا ده منظم الجهد انزله معايا. ده ال AMS 3 وحدات 7 ده هنستخدمه 3.3 فولت. دي المقاومة ال SMD الباكج بتاعتها 0805. ده الكونكتور ده طبعا اللي هيبقى الدخل بتاعنا اذا كان مثلا 5 فولت من بره. ده طبعا بوش بوتون ممكن نستخدمه معانا في الكنترول. ودي روزيتا تانية عادية ممكن نستخدمها برضو فيما بعد قدام، اللي هي الترمينال اللي هي ال5 فولت العادية. ده الفيوز طبعا هنستخدمه معانا للحماية هنا أو في أول الدخل، أول ال5 فولت ما بيخش. وده طبعا المكثف الكيميائي معانا 100 ميكرو. هنحط طبعا هنا هيبقى معانا في الداخل وفي الخارج للاتنين منظمات الجهد معانا. تمام، طبعا الليد علشان اول ما الدنيا تشتغل معانا لازم يبقى فيه ليد بيبين لي الكارتة معانا اشتغلت. وبعد كده المنظم التاني اللي هو هيبقى 5 فولت معانا. هقول لكم فيها بعد يا جماعة ليه استخدمت المنظم دوت ما استخدمش التاني برضو ليه، علشان كل واحد ليه يعني في حاجات بتحصل معانا في الشغل ببتدي ايه اقولها لكم، علشان كده بقدر اغير الانواع اللي انا شغال عليها عشان بتكون بتعمل لي مشاكل. هشرح كل ده برضو معاكم. طبعا ال ESP بعدين مش وقتها دلوقتي في الكنترول. تمام، نبتدي بقى نوزع الحاجات معانا. ده 3 فولت وده هيبقى ال5 فولت علشان نخفي الموقع بتاع البيع ده. نروح انا من برانتر ونخفي ده نجمع. اول حاجه يا جماعه بننزل كومبوننت بتتاكد الديزيجنيتور بتاع الكومبوننت نفسها زي ما قلنا المره اللي فاتت لازم يكون جنبها كويكشن مارك. تمام، علامه الاستفهام عشان لما نعمل لهم انوتيشن تتسمى معاك. لو ما عملتش الحركه دي الكومبوننت نفسها مش هتتسمى معاك كويس. تمام، مش هتتسمى خالص يعني مش هتتسمى كويس، هيسيبها لك بنفس الاسم كده R. لا، لازم تعمل علامة الاستفهام عشان تاخد دورها في الترتيب بتاع الانوتيشن في التسمية، يعني U1 U2 وهكذا. تمام، وتتأكد ان كله معمول جنب منه علامة الاستفهام. نبتدي نرصصهم مع بعض، وبعد كده ايه هشرح معاكم وظيفة كل حاجة. ابتدي عشان اعمل له عايز الفه واضغط عليه وادوس سبيس، ده نفس الكلام وادوس سبيس. كده انا عايز بدل ما احط البارت نمبر بتاعه دوت لا نكتب مثلا 100 نانو فراد القيمة بتاعته. طبعا مكثف الترشيح بيبقى في الداخل والخارج. بعمل له كده بقف عليه يا جماعة، بعمل له كنترول سي وبعد كده بضغط ضغطة بره، وبعد كده بعمل كنترول في وبحط المكثف هنا علشان يبقى نفس منظم الجهد ده نفس الطريقة اللي فوق. بحددهم كلهم التلاتة. تمام، بحدد الشغل دول التلاتة كده. بضغط على أول واحد بدوس شيفت، بعد كده اللي بعد منه، بعد كده اللي بعد منه، بعمل كده كنترول سي، بعد كده بضغط ضغطة بره كليك شمال، وبعد كده كنترول في. تمام، ممكن نطلعهم فوق كده سنة، الدنيا واسعة عندنا.
نبتدي نشرح شرح بسيط معانا كده. مثلا 5 فولت، ومش شرط 5 فولت يا جماعة، حتى لو ممكن تدخل معاك 12 فولت من بره على حسب باور السبلاي اللي انا هجيبه. هنا مثلا دخلت، نخفي الكوماند، دي الروزيتا بتاعتنا. مثلا لو هي مثلا 5 فولت من بره، دخل ال5 فولت الموجب معانا من هنا على الفيوز. من الفيوز راح للدايود. ايه لازمة الدايود دوت؟ دخلت مثلا الجراوند بتاعي من بره، نجيب البارت هنا. طبعا بدل ما اوصل خط من هنا لهنا بعمل كله جراوند، ويبقى كده دي النقطة ديت متوصلة ببعضها. طبعا احنا شارحين الكلام ده قبل كده. اول ما بتخش ال5 فولت بيروح هنا على الفيوز، بيعدي من الفيوز بيروح للدايود. الدايود طبعا بيمرر الاتجاه من الموجب للسالب. طبعا هو كده مش هيمرر اي تيار وملوش اي ريحة اللازمة. طب ايه لازمته؟ لو انا خلفت القطبية بتاعتي من هنا، هيمشي بقى التيار هنا بقى الموجب، هيروح معدي هنا على السالب، هيعمل شورت سيركت، هيبقى يعني في تيار كبير هيفصل الفيوز وتحمي الدايرة بتاعتك من عكس القطبية. تمام. بعد كده دخلك هنا على طول ال5 فولت بتوعك يخشوا معاك للانبوت لمنظم الجهد دوت، وبعد كده انبوت لمنظم الجهد ده VN و VN. اول حاجة بنحط مكثفات ترشيح، وبعد كده في الخارج بنحط معانا مكثفات ترشيح ومكثفات تنعيم. تمام، مكثف ترشيح ثم مكثف تنعيم معاك. نفس الطريقة بالظبط اللي هنشتغل بيها تحت، نفس الكلام اللي احنا قلناه دلوقتي. وبعد كده بنحط الجراوند. خرج دلوقتي معانا 5 فولت وال3.3 فولت، يعني ده دلوقتي بقى اسمه 3.3 فولت. واضغط عليه ضغطتين واسميه 3 فولت. تمام. لو بقى فيه زي واحد تاني يبقوا الاتنين متوصلين ببعض على طول. تمام. ابتدي اعمله هنا كده، اجيب 5 فولت هنا كمان. يعني بدل يا جماعة، يعني دلوقتي ده الليد، انا عايز اوصل 5 فولت هنا بالمقاومة. المقاومة دي نوصل ديت هنا كده بس على السريع. المقاومة دي يا جماعة مثلا الطبيعي بتاعتها بيبقى مثلا 1 كيلو SMD. تمام. بدل ما اوصل انا يا جماعة كده الخط دوت كده هنا كده، طبعا احنا قايلين الكلام ده في الكورس اللي فات بالظبط. تمام. وممكن خاصية النت ليبل تعمل معاك نفس الطريقة بالظبط. بتيجي من هنا تعمل نت ليبل وبتسمي الاسم ده هنا والاسم ده هنا، ويبقوا الاتنين متوصلين ببعض من غير ما تعمل وايرنج بين. نجيب ال5 فولت اللي هو الموجب ونسحبه بعد كده برا عندنا. بس كده يا جماعة، احنا كده يعتبر خلصنا الشيت ديت بكل سهولة من غير أي حاجة. تمام. لو في أي حد عنده أي أسئلة لأي حاجة يسيبها لي تحت في الكومنت. وفي نفس الوقت برضو الشرح الحاجات التأسيسية ديت، علشان شرحت أنا المكثف بالظبط وكل حاجة تنعيم بكل حاجة تفصيليا في الكورس اللي فات. هسيب لكم برضو اللينك بتاع الفيديوهات ديت برضو تحت الفيديو، اللي عايز يعرف معلومات ويكتسب معلومات أكتر طبعا هتبقى حاجة كويسة. هسيبها لكم برضو تحت الفيديو. نشوفكم الفيديو اللي جاي إن شاء الله عشان ما نطولش عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تعمل سيف. السلام عليكم.